قابل بين بيقول لك عينه على منطقة وسط البلد، وانا هقول لك يا عين النونة، المصريين ما بيبيعوش ارضهم. اللي باعلكوا ده لا يملك، من لا يملك باع لمن لا يستحق. فهمتي يا حبيبي؟ فكل البيوع اللي انتوا عملتوها بطلة، فانا عايزاك عيونك اللي على وسط البلد دي تحط فيها ده، علشان ما فيش حاجة اسمها وسط البلد. ولو اديت له فلوس الفلوس دي هتبقى راحت في الهوا. والله يا ابني انا اقسم بالله انا خايفة عليكم، لان انتوا اساسا مش قد ال 120 مليون. احنا على فكرة مجانين، معانا شهادة معاملة اطفال. فانا عايزة اقول لك هي قربت قوي، واللي فيكو اشترى حاجة في ال 12 سنة ال 13 سنة العجاف دولت يبقى يروح ياخدها من اللي باعها له. ليه بقى؟ لان اللي باعها لك احنا هنبعته مكان يعني هيرتاح فيه راحة ابدية، فانت هتروح ترتاح معاه هناك. لو صممت ان انت تاخد شبر من ارض مصر، لان ارض مصر حرام على غير المصريين. ارض مصر يلي عيونك الدبلي على وسط البلد وعلى أطراف البلد وعلى المطارات وعلى الموانئ وسفحتوها كلها، حرام على غير المصريين. احنا ما بنبيعش أرضنا، احنا ما بنبيعش أرضنا. روح انت بلدك كلها مليانة صحراء، روح هناك عينك على بلدك، استثمر في بلدك، اعمل اللي انت عايزه. انت شعبك كله على بعضه ما يجيش ربع مليون إنسان، احنا 120 مليون إنسان. فبلاش انتوا يا جماعة بتوع الخليج دولت تلعبوا مع شعب متهور. اللعب معانا بيجيب واوا وتسلخات، ومش هينفع معاه الفازلين. والسيسي مش هينفعكم، السيسي دلوقتي خلاص بيطلع في الروح. وعلى فكرة تدوله 25 مليار، تدوله 53 مليار، تدوله 150 مليار، هو مش قاعد خلاص. هي اساسا ازفت الازفه معاه، والشعب خلاص فقسوا وفقسكوا انتوا كمان. واحنا عرفنا اللعبه كلها. فانت بقى دلوقتي هتقول عيوننا على وسط البلد، هتدخل يا مسكين تكب فلوس، وفي الاخر خالص الفلوس دي هتبقى راحت في الوباء. انا ما يرضينيش الكلام ده على فكره. انت فلوسك دي جايبها من الكيان وبتدفع علشان تدي للكيان، لكن انا ما يرضينيش الكلام ده، لانكم هتدخلوا نفسكم في مشاكل كتير جدا. احنا كمصريين ما بنبيعش ارضنا، ارضنا مش للبيع. لو حتى مش لاقيين ناكل، ارضنا مش للبيع، ده ممنوع بالنسبه لنا، ممنوع منعا باتا. فهمت يا محمد يا عبار؟ انت ومحمد بن زايد ومحمد بن سلمان وتميم ابن مش عارف اسمه ايه ده، كل الاشكال الغريبه اللي بتشتري في مصر دي، فلوسكو راحت راحت. الحقوا نفسكم وخدوا فلوسكم من السيسي واخلعوا، علشان بعد السيسي محدش له عندنا اي حاجه، لا هنديكوا فلوس ولا اراضي.